بكم في قناة وصفات فردوس. غادي نقدم لكم هذا النهار واحد الكيك بالشرائح ديال التفاح، كيجي معسل هكا على الوجه. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المقادير هي كالتالي: عندنا 2 بيضات، كاس ديال اتاي، نتوما كتشوفوا اللي عنده بحال هذا الكاس، اللي ما عندوش غادي يعبر 10 المعالق كبار ديال الحليب، و10 معالق كبار ديال الزيت المائده، و10 معالق كبار ديال سنيده، 2 كيسان ديال الطحين، 2 تفاحات يكونوا كبار، ساشيه وحده ديال الخميره الكيميائيه، ساشيه وحده ديال الفاني. عندنا هنايا دوك القشور اللي كنا استعملناهم الا كنتو كتعقلوا في العصير ديال الحامض. كنت قلت لكم هاد القشور هذا احتفظوا بهم، راه غادي نستعملوهم في وصفاتنا. اللي جديد في القناه غادي يمشي الوصفه ديالي اللي صوبت فيها عصير الحامض، راه غادي يلقى هاد القشور معسلين، طريقه باش حضرناهم. بسم الله على بركه الله. كنهرسوا البيض ديالنا، نديروا عليه داك الكاس ديال سنيده او 10 ملاعق كبار، وغنضربوه. بالنسبه لدوك 2 تفاحات اللي قلت لكم، راه نتوما كتحاولوا تقطعوهم على هذا الشكل، غير هو ما تقطعوهم حتى توجدوا الكيك اللي غادي يكون لتحت باش ما يكحل لكمش. نتوما شفتوا راه بدا يكحل لي انا هنايا. اذا باش ما تطيحوش في نفس المشكل، انا غير وريتكم الشكل باش غادي تقطعوه، خليوه حتى التالي عاد قطعوه. المهم غادي نزيدوا الحليب ديالنا على داك البيض وسنيده، وغادي نزيدوا زيت المائده، وغادي نستمروا في التحراك. من بعد غادي نزيدوا الفاني، ونزيدوا كاس واحد ديال الطحين، ونحركو حتى يندمج. عاد نزيدوا الكاس الثاني. دائما الدقيق ديالنا كيكون مغربل. في اخر مرحله كنزيدوا داك الساشيه ديال الخميره الكيميائيه وكنخلطوا. صافي غنصبوا هاد العجين في واحد المول يكون عندنا مدهون بالزبده ومرشوش بالطحين. حاولوا هاد العجين ديالكم تقادوه في الطاوه مزيان. غادي نبداو نستفوا التفاح ديالنا على هاد الشكل، كنقطعوهم شرائح رقيقه كيف ما شفتوا، ونستمروا حتى نساليو. بعد ما استفنا التفاح ديالنا على داك الكيك، كنجيبوا شويه سنيده كندردروها هكا على الوجه ديال هاد التفاح باش ملي يطيب كيجينا معسل. تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال سنيده. وكنجيبوا هاد القشور اللي قلت لكم حتى هما كنديروهم هكا على هاد الشكل. اللي ما عندوش هاد القشور د الحامض معسلين مازال ما صوبهمش، ولا ما كيبغيش هاد لوغو د الحامض، يمكن له يدير غير سنيده. صافي غادي ندخلوها للفرن طيب. الكيك ديالنا اللي دخلناه للفران شعلنا له غير لتحت وخليناه حتى طلع، عاد شعلنا على الفوق باش تعسل لنا داك التفاح كي كيبان لكم. هاد الكيك راه كيجي رطب،
كيجي زوين. هانتوما كتشوفوا كي كيجي من الداخل. يلا خليتكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.